بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي قاع تكونوا بخير ويلقوكم الفيديوهات تاعي بخير. نبدا بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم في الفيديو تاعنا، وقبل ما نبدا الفيديو تاعي نقول المشتركين جدد اللي التحقوا بيا في القناة نقول لهم مرحبا بكم والف مرحبا، والمشتركين تاعنا قدام ثاني نقول لهم مرحبا بكم في القناة وقناة قناتكم. اليوم في هذا الفيديو غادي نديروا وصفه تاع العصبان في الكوشة. شكون اللي ما يعرفهش؟ هنا والله الفيديو راني خادمه، plutôt الوصفة درتها في 3 ايام، وباش نمونطي الفيديو والله ما قعدت، الله غالب كان عندي مرض وكلشي، والحمد لله يا ربي. مع غادي نزيدكم معاه هنايا الخبز تاع هذا المطلوع، غادي يجي خفيف ويجي ما شاء الله، نعمرو به هذاك العصبان تاعنا. نحتاجو في هذه الوصفة تاع المطلوع. غادي ندير هنا ربع كيسان تاع فرينه، انا وزنت بهذاك الكاس اللي في 220 مليلتر، درت كاس تاع حليب وزوج مغارف كبار تاع خل وربع كاس تاع زيت ومغرف كبيرة خميره الخبز ومغرف كبيرة سكر. غادي نعاود لكم: ربع كيسان تاع فرينه في مغرف كبيرة تاع السكر، مغرف كبيرة خميره الخبز، وزوج مغارف تاع خل، ربع كاس تاع الزيت، وكاس تاع الحليب هو اللي لميت به. من بعد زدت نص كاس تاع الماء، يعني كاس ونص، يعني كاس تاع حليب ونص كاس تاع ماء. ولا تبغي ديري تلميه غير بالماء تنجمي تاني تلميه بالماء، ديري كاس ونص. هي من الاحسن الحليب يجي طري ويجي شباب، والله يقعد لكم حتى الغدوه ما يقصح لكمش. هنايا كي خلطنا عفوا كاع المقادير، غادي نقعد كيما راكم تشوفوا فيا نضرب فيه غير كيما هكا، بلا ما نعجنه بلا ما ندلكه، نقعد نضرب فيه غير كيما هكا. وهنا نغطيه ب un sachet ولا papier film، نغطيه بسربيته ونخليه يخمر. هنا انا غادي خمرته 3 خطرات. هي مادام كي تخمريه وتكسري له هذاك الخمور تاعه مادام يجيك خفيف ويجيك شباب، حتى تشوفيه دار هذوك النبابل عادك عارفين بلي ça y est راه مليح. هنا هذه المرة الزاوجه راني نخمر فيه، عفوا نكسر له في الخمور تاعه ونعاود رديته يخمر مع الحمان وكلشي، غادي يخمر لكم بالخف. هذه المرة الثالثة normalement الاخيرة. هنا رشيت ال potager تاعي، رشيته بشوية فرينه، وغادي نجي نقسم هذوك الحبات. انا هنا دارت لي حوالي 8 حبات يكونوا متوسطين الحجم، تجي خفيف وما شاء الله. tellement اللي غادي يجي خاوي عندك ما تعمري فيه، ومليح للساندويتشات ثاني، تنجمي تستعمليه للساندويتشات كيما قلت لكم ولا اي حاجة يجي شباب. غادي حنا نروح نقسم الكويرات تاعي، نقعد نكور فيهم كيما هكا ونحطهم على جهة حتى نكمل كاع العجينة تاعي. نحاولوا باش نديروا كاع الكريات يكونوا متساويين الحجم. غادي نقلع منها شوية وغادي نزيد في الحبة الاخرى، بلا ميزان عليك، عينك هي ميزانك، غادي يجوا متساويين ويجوا شابين. ولا بغيتي ديريهم كبار تنجمي تقسمي العجينة غير على 4، بس هي من الاحسن ديرهم كيما هكا les sandwichs يجوا كيما هكا متوسطين. ولا بغيتي تصغريهم ثاني تنجمي تروحي حتى ل 16 حبه هكا ولا 12 ولا. وهنا بعد ما كورتهم كاع غادي نروح نبدا باول حبه كورتها، نروح نجيب البراد تاعي نقعد نحل فيها كيما راكم تشوفوا هنايا. غادي كي نحلوها نخلوها بتجي ونحل نكملهم كاع نحلهم، بعدا نقعد نطيب فيهم. هنا كنت تشوفوا هنا درت الطاجين تاعي على نار متوسطه، غادي تشوفوا هنا يبدا يدير، قلت لكم غادي تشوفوا هنايا بدا ينتفخ. هي كي تشوفوه ينتفخ عاودوا قلبوه على الجهة الثانية. شوفوا هنا الحبة الزوجة غادي نديرها ثاني قدامكم هنايا. شوفوا هنا كي تبدا تطلع ما شاء الله يجي خفيف والله يجي روعه ما شاء الله، صدقوني الشيرات والله يجي خاوي من الداخل. قلت لك قد ما تعمريه قد ما tellement يجي خاوي عندك ما تعمري فيه. شوفوا هنا بدات تطلع الحبة، وهنا الحبات الاخرين نحمروهم من الجوانب. غادي نكمل الحبيبات تاعي هاك هذوك اللي بقاولي هنا، والله خدمتهم في هذاك النهار اللي جا فيه الحمان بزاف، قلت لهم الناس تبحر وتحوس وانا قاعدة مشيطه روحي فوق الطاجين والحمان. بصح زعما tellement النتيجة جات ما شاء الله، والله نسيت كاع داك التعب تاعه وكاع داك الحمان نسيته. غادي نكمل هنا. شوفوا الحبيبات توالا زادوا نتفخوا جاو ما شاء الله ثاني. شوفوا هنايا كي جات راني صورتها لكم، الصدق والمصداقيه. غادي نكمل كاع الحبات هنا تاعي وغادي نروح ندير معكم العصبان. هنا عندي هذه العصبانه تاعي كنت درتها من العيد، هنا جبتها شوية روطه مازالت راهي ما ديكونجلاتش مليح. هنا رحت جبت حبه تاع بصل رابيتها، درت معها غير واحد شوية تاع الزيت. هنا ما تكثروش الزيت على خاطر العصبان ثاني فيه الشحم وفيه يطلق لكم، يزيد يطلق لكم هذاك الليدام. غادي نروح نقليها غير واحد شوية كيما هكا. هنا ندير نص عود قرفه يكون شوية رقيق، شوية فلفل اسود، وغادي نزيد واحد شوية تاع الزعفران. هنا طماطم مصبره كيما نقولوا حنا، طماطم تاع القوطي، نديروا غير مغرف تاع ماكله هكا، ونبلع عليها كيكوطه هنا ونخليها طيب. ها هي هنا بعد ما طابت حليت كاع هذيك العصبانه بالمقص وغادي نروح نرحيها. غادي نصفي كاع داك العصبان كيما راكم تشوفوا هكا، غادي نروح نديرها في ال hachoir. وهذيك الكرشه هنايا، هذيك العصبانه قلعت منها هذاك الخيط اللي كان فيها، غادي نصفيها كاع كيما راكم تشوفوا هكا. وهنا درت معها واحد شوية، غير شوية تاع قزبر، نسيت ما وريتها لكمش في الفيديو الخطرة الاولى. هنا مين تطحنوا ما تطحنوش كاع مرغدن كيما نقولوا حنايا، ترغدن كاع يولي حريره. هنا طحنوه غير واحد شوية، قعدوا طحنوا وتحبسوا، طحنوا وتحبسوا حتى تشوفوا عند وين وصلت. انا غادي نوريكم هنايا شغل يقعد هكا مدشش كيما نقولوا، يجي كيما تاع برا. هنا صاي اكتفيت به. شوفوا هنا كي يجي يقعدوا هذوك الطروفات شغل شوية باينين. غادي نروح نفرغه في ال plat تاعي لاني باين ندخله في الكوشة، نفرغه كيما هكا. وهذيك la sauce نحتفظ بها، دوك نوريكم شنو غادي نديرو بها. غادي نجيب هنايا شوية كفته تاع اللحم، غادي نديرو واحد 20 mille هكا ماشي بزاف، ونديرو معاه هنا شوية روز فيضته، غير واحد الكمية شوية صغيرة باش يزاود ويجي يعطي واحد البنه ما شاء الله. قلت لكم غادي يجيكم والله ما شاء الله، غادي والله نتوما بروحكم تنبهروا بالنتيجة تاعي، غادي يجيكم كيما تاع برا ولا اكثر عاد. وتخدمي في الدار يجيك مقي وتعرفيه باش مخدوم. غادي نخلطهم كاع كيما هكا كيما راكم تشوفوا. غادي نروح نزيد غير واحد شوية تاع الملح، خاطر الكفتة هذيك ما تبلتهاش، الروز كنت فيضته بشوية ملح بصح الكفتة ما تبلتهاش. غادي نزيد شوية فلفل اسود هنايا وشوية كمون، العصبان تاع كيما تعرفوا يبغي الكمون. غادي نعاود نخلطهم من جديد. انا حتى من حطيتها في ال plat باش تفكرت les épices بلي ما درتهمش. قلت لكم هنا كتشوفوا فيا كي مانيش طحنته كاع مرغدا كيما راكم تشوفوا، راني مخليه هكاك شغل شوية يبان الطروفات تاعه. وانا هذيك la sauce غادي شوية نديرها في ال plat، خاطر هذه المارغريت درتها دروك كيما راكم تشوفوا هكا، غادي كاع تشرب من تقعد طيب الكفتة غادي كاع تشرب. غادي نزيد شوية منها، راه خاصني يعني نشوف بلي راه خاص منها شوية la sauce. غادي نروح نجيب المرقه تاعي نكبها منها اي واحد شوية، وهذيك اللي بقى ثاني نحتفظوا بها ما نقيسوهاش. غادي ندخله للفرن، غادي نشعل عليه من تحت. هنا كلشي راه طايب، خاصنا غير اللحم مطحون هذا كيطيب لنا، وكما راكم تعرفوا اللحم مطحون بالخف يطيب ما يشدش الطياب. ومن بعد نشعلو له من فوق باش يحمر ويدير هذاك la croûte شوية تجي croustillante وتجي شابه. هنا ها هي بعد ما خرجته غادي نجيب هذوك الخبز تاعي. شوفوا هنا كي جاو ما شاء الله، جاو طريين، يجوا خفاف، يجوا ما شاء الله، يجوا même خاويين من الداخل. وهنا زدت قليت معاه مقلة تاع بطاطا شوف باش نعمر بها هذوك les sandwichs تاوعي. غادي تشوفوا هنا نحلها غير بالمقص، هي من احسن تحلوها بالمقص باش ما تخسرلكمش، تجيكم الحبة مقوصه وشابه. غادي نحلها كيما هكا غير بيديا، شوفوا كي جات ما شاء الله، يجي خفيف يجي طايب يجي ما شاء الله. سيو الشيرات والله ما غادي تندموا عليه. غادي ندير هنايا شوية تاع الهريسه، واللي عندها الغراوين ت éviter كاع هذاك الحار وكاع ذوك الهريسه، خاطر غراوين والله ما ياكلوها مساكين. شوفوا هنايا كي يقطع يجي ما شاء الله. غادي نرفده كيما هكا. نسيت الحرام، عفوا الهريسه ما درتهاش. انا ولادي يقولوا لي ديري لنا غير المسحة، والله نمسحها غير حاجة خفيفة. شوفوا العصبان يجي ما شاء الله، والله ويغرم ما يجي ما شاء الله، يقدو كلشي زعما ماشي تقولوا زعما قليل ولا. شوفوا انا غير هذه الخبزة شي رفدت لي، ودرت معاها واحد شوية تاع les frites كيما هكا. وشهيتكم في الجنة، وان شاء الله يا ربي تجربوا هذه الوصفة وتجي ما شاء الله. وهذيك la sauce هذيك عاود حميتها ونفروه كيما هكا في الساندويتش تاعنا. انا ما تكثريش la sauce في الساندويتش باش ما تحلكش. هنا هي الساندويتش داوش ثاني رحت عمرته لولادي وتكون جا ما شاء الله. ونتمنى ان شاء الله يا ربي تجربوه، وغادي نخليكم على الصور تشوفوه. وشهيتكم في الجنة، والى الملتقى ان شاء الله، الى فيديو اخر ان شاء الله.